أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أحمدك يا رب، أحمدك حمد القانع الشكور، وأرجوك العصمة فيما بقي من العمر، وأرجوك أن تنور القلوب والقبور يا رب. رضاك خير من الدنيا وما فيها، يا مالك النفس قاصيها ودانها، فليس للروح آمال تحققها سوى رضاك، فذا أقصى أمانيها. فنظرة منك يا سؤلي ويا أملي خير إلي من الدنيا وما فيها، يا واحدا ليس في ملكه ثاني، يا من إذا ناديته لباني، أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وأستاذنا وأسوتنا محمدا عبده ورسوله، كامل النور، المرفوع ذكره في التوراة والإنجيل وكذلك الزبور. فلو تبعنا سنته جميعا يا أحباب رسول الله ما اختلطت علينا الأمور. اللهم صل على هذا النبي الكريم الذي إذا تكلم يشفي الصدور، وإذا سجد يقول في سجوده أمتي أمتي يا غفور، الذي استظلت عليه الغمامة ومشى على الرمل ولم تحدث له علامة، رحيم بالفقراء واليتامى، وغدا يوم القيامة شفيعنا يوم الهم ويوم الحسرة ويوم الندامة. اللهم شفعه فينا جميعا غدا يوم القيامة. يا رب، حاسبت نفسي لم أجد لي صالحا إلا رجائي رحمة الرحمن، ووزنت أعمالي علي فلم أجد في الأمر إلا خفة الميزان، وظلمت نفسي في فعال كلها ويحي إذن من وقفة الديان. يا أيها الإخوان إني وأنتم راحلون، مهما يطل بنا العمر فلا بد من يوم فاني. الدين النصيحة، فلا خير في قوم لا يتناصحون، ولا خير في قوم لا يحبون النصيحة، أو كما أشار إلى ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا ممن يتذاكرون فيك ويتبادلون أطراف الحديث فيك، طلبا في رضاك وطلبا في جنتك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب، وسلم تسليما كثيرا آمين. أما بعد، أحبتي الأكارم، هذا تلخيص لما جاء في خطبة اليوم الجمعة. أرجو الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا وأن ينفع بنا، وأن يهدينا ويجعلنا سببا لمن اهتدى، وأن يجعلنا وإياكم جميعا من المهتدين، وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم الألباب، وسلم تسليما كثيرا آمين. الخطيب حفظه الله بدأ خطبته بقوله: يوم الجمعة هو أفضل أيام الأسبوع، وخير يوم طلعت عليه الشمس، ففيه خلق آدم عليه الصلاة والسلام، وفيه أسكنه الله عز وجل الجنة، وفيه أخرج من الجنة. وفي يوم الجمعة تقوم الساعة، وليوم الجمعة يا أحبابي فضائل كثيرة ومتعددة، نرجو الله سبحانه وتعالى أن لا يحرمنا وإياكم منها، وأن يوفقنا لما يحب ويرضاه من صالح القول والفعل والنية والعمل والاعتقاد والحال. ويقول الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم كما قال الإمام الخطيب حفظه الله: من راح إلى الجمعة في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنه، ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرنا، ومن راح في الرابعة فكأنما قرب دجاجة، ومن راح في الخامسة فكأنما قرب بيضة. ولا طلع الخطيب وبدا في الخطبة ديالو، الملائكة كتكتب الأجور ديال كل واحد وكتجلس باش تسمع الخطبة.
وهذه فضائل يا أحبابي كثيرة وكثيرة، لا حرمنا الله وإياكم منها، والمحروم من حرم هذه الفضائل. سيقول الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم اللي مشى بكري يوم الجمعة ومشى في الساعة الأولى، بمعنى كان من الأوائل، فكأنما قرب بدنه، بحال لا قرب بمعنى تصدق بأنثى الجمل بكل شيء ديالها. البدنة هي أنثى الجمل. ومن راح في الساعة الثانية بمعنى اللي جاء التالي، فكأنما قرب بقرة، بحيث تصدق البقرة كلها لله سبحانه وتعالى، ذبحها وصدقها صدقة لوجه الكريم وفي سبيل الله، وهذا ماشي سهل. واللي مشى في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرنا، ما كيهضرش على الساعات، كيهضر على الأول والثاني والثالث إلى آخر ذلك، بحال إلا ذبح وتصدق بالكبش الأقرن. واللي جاء في الرابعة بمعنى الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة، بحال ذبح الدجاجة وتصدق بها. ومن راح في الخامسة فكأنما قرب بيضة، بحال لا تصدق بالبيضة. وهذا ماشي سهل، هذا ماشي سهل يا أحبابي، والمحروم من حرم هذه الفضائل. وحنا في أمس الحاجة إلى الصدقات، حنا ما كنصدقوا شيء، قليل اللي كيصدق وقليل فين كنصدقوا، رغم أن الله سبحانه وتعالى كتب علينا الصدقات، وأي آية أغلب الآيات مقرونة بالصدقات، بالعبادة والصدقات وبالإنفاق مما رزقنا الله سبحانه وتعالى سرا وعلانية. هذا واجب على الإنسان المسلم، خاصو يديرو. إلا بغى الله سبحانه وتعالى حتى هو يتصدق عليه، أحسن يحسن الله إليك. إلا كرمتي كرمك الله، إلا حسنتي حسن لك الله، إلا تصدقتي ما نقص مال من صدقة كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. إذا أي حاجة أعطيتها غادي تنفعك غدا يوم القيامة، وغادي تنفعك حتى في الدنيا إلى آخر ذلك. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من غسل يوم الجمعة واغتسل، غسل بمعنى اغتسل اغتسال ديال الجنابة، غسل واغتسل بمعنى سبب حتى الزوجة ديالو أنها تغتسل، وبكر وابتكر، مشى بكري ومشى ولم يركب، مشى على رجليه خطوات، ودنا من الإمام واستمع، تقرب من الإمام واستمع الخطبة ولم يلغو، ما أداش حد، كان له بكل خطوة عمل سنة. سبحان الله يا سبحان الله، أجر صيامها وقيامها. الله سبحانه وتعالى كيعطيه الأجر ديال عمل سنة في كل خطوة، بحال إلا خدم وعمل وكد واجتهد في العمل الصالح، في الصالحات سنة، من الأجر ديال الصيام ديالها والقيام ديالها. اللهم يا ربي ثبتنا، اللهم لا تحرمنا من هذا الأجر، ولا تحرم أحدا من المسلمين والمسلمات من هذا الأجر. شكون اللي غادي يتخلى على هذا الفضل يا أحبابي؟ أي فضل هذا، أي خير هذا، وأي رحمة هذه، وأي مغفرة الله سبحانه وتعالى على العباد ديالو هذه. وقال الخطيب حفظه الله أن فضل من بكر وصلى يوم الجمعة يغفر الله له به ذنوب 10 أيام. إلا مشيتي وصليتي الجمعة يغفر لك الله سبحانه وتعالى الذنوب ديال 10 أيام. سبحان الله. وهذا يصدق فيه قول الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم: من توضأ يوم الجمعة ثم أتى المسجد فصلى ما قدر له ثم أنصت حتى يفرغ من خطبته ثم صلى غفر له ما بين الجمعة والجمعة الأخرى، ما بين الجمعة والجمعة الأخرى و3 أيام. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبارك الله في عمر الخطيب وكل الخطباء
الإسلام والمسلمين ودعاتهم إلى آخر ذلك. وهذا فضل كبير يا إخواني، يا لسبحان الله. إذا كان هذا الفضل للإنسان اللي مشى غير يؤدي الصلاة ديالو، وعلاش كنا كاع ما نمشوش نأديو الصلوات ديالنا؟ لمثل هذا فليتنافس المتنافسون، لمثل هذا فليعمل العاملون، لمثل هذا فليذهب الإنسان إلى المسجد مبكرا وقبل أي كان، قبل أي واحد من المسلمين، باش يديها الثواب هذا، باش ما يتحرمش من هذا الثواب العظيم. كما يا أحبابي، كما قال الخطيب حفظه الله، أن الملائكة تستغفر وتدعو للمصلين يوم الجمعة في الأيام كلها، وأنت في الصلاة كتنتظر الصلاة في المسجد، إلا والملائكة كتستغفر لك وكتدعي لك إلى آخره، لكن خصوصا يوم الجمعة تدعو له بالخير حتى يخرج من المسجد أو من مصلاه، وهو ما يدل على فضل وعظم التبكير للصلاة والجلوس بعدها، سواء يوم الجمعة أو في الأيام الأخرى وفي الصلوات الخمس. ودعاء الملائكة للمصلين كما جاء في الحديث، تقول اللهم اغفر له، للمصلي بمعنى للمصلي، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، حتى ينصرف من مصلاه أو لا حتى يحدث كما جاء في الحديث. وهذه فضائل يا أحبابي كثيرة وكثيرة لا تعد ولا تحصى، وما عندها ثمن، ما عندها ثمن. والمحروم من حرمها، المحروم من حرمها. وإلا كان يا أحبابي هذا هو الجزاء، وهذه هي النتيجة ديال الإنسان اللي مشى يوم الجمعة يصلي الصلاة ديالو ويأديها ويعطيه الله سبحانه وتعالى هذا الثواب خطوة بخطوة حتى كيرجع للبيت ديالو. فماذا نقول لمن تقاعس في بيته؟ بمعنى كان تيصلي ولكن ما صلاش الجمعة، تخلف على الجمعة مثلا جمعة واحدة وثانية وثالثة، شحال من الثواب كيفوتوا. واش غادي نقولوا الإنسان كاع اللي ما كيصليش وغدا يوم القيامة فاش الله سبحانه وتعالى كيجزي ويجزل الجزاء الناس المؤمنين المتقين بالجزاء الأوفى، وحتى انت ديك الساعة عاد غادي تبقى تندم على داك الشيء اللي فوتي على راسك وفرطتي في جنب الله، حيث لا تنفع لا الندمات ولا الآهات ولا الحسرات. أحبتي الأكارم، أرجو الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ما تقضي ولا يقضى عليك، لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اغفر ذنوبنا جميعها، واستر عيوبنا، وطهر قلوبنا، وزك نفوسنا، واستر عوراتنا، وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ولا تكلنا إلى نفوسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم أصلح أحوالنا، واصلح مآلينا، وأصلح أزواجنا وذريتنا، وأصلح أولادنا، وأصلح ديننا ودنيانا وآخرتنا وشأننا كله، واجعلنا يا ربي لك من الشاكرين، واجعلنا منيبين مخبتين تائبين توبة نصوحا، وتقبلها منا يا رب العالمين. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في أرضك وبرك وبحرك، كن لإخواننا الغزاويين وللفلسطينيين في كل مكان معينا وظهيرا وناصرا. اللهم انصرهم بنصرك وأيده بتأييدك وتوفيقك. اللهم يا ربي عجل لهم بفتح قريب. اللهم أرنا في الصهاينة الغاصبين ومن على شاكلتهم يومهم الأسود
وأرنا فيهم عجائب قدرتك فإنهم لا يعجزون قدرتك. بارك في عمرنا وفي عمر أوليائنا وفي عمر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات على الهدى والتقى والدين، واجمع شملنا على طاعتك، واحفظنا في الدنيا والآخرة، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اختم لنا بخاتمة الحسنى وزيادة، وصل اللهم على حبيبك ومصطفاك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.